السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ومداخمين. ما ديرش على صوتي، اختكم كنت مريضه واحد شويه. الله يشافينا ويشافي جميع المسلمين يا سيدي يا ربي. والحمد لله على هاد الشتيوه اللي طاحت. في الحقيقة هاد la grippe صعيبة بزاف، هذه مؤخرا والله الا صعيبه. شوف اختي، الا تتحسي بال stress والاكتئاب غير جيبي الطحين وجي تبعيني للكوزينه، ما نعاودش لك شنو غادا ديري. ما عندك ما ديري بتجمعات، وفاش نتلاقاو مع نمشيو عند شي حد ولا نتلاقاو مع شي نجلسوا على النميمة وعلى ديري بحال اختي، دخلي سوق راسك وديها في دارك وفي وليداتك. يلا ديري جيبي الطحين وجي تبعيني للكوزينه. عرفتي هاد العجينة واقيلا فيها شي اربعة الاشكال ديال الطحين. نخرجوا على نحاولوا نقصوا شوية من ال force. انا غالبا ما تندير spécial والزرع، ودابا قلت غادي نخلط. خديت شوية ديال الطحين ديال الفرينة من عند الجاره ديالي، وقلت غادي ندير بها الرغيف. كنت غندير بها حتى الكيكه، ولكن غندير ودرت دال كنيت ديال الرغيف. عندي هذاك التحتاني كامل راه فرينه، ودرت الزرع بالنخاله، غير هو غربلته حيت ديك النخاله الغليظه، ودرت الفينو، ودرت شوية ديال ال force، ما كثرتش ال force، ودرت معلقه ديال العسل. بغيتي ديري العسل اختي ما ديريش، غير تيساعد لان دغيا تتحمر لك الرغيفه وصافي. وهنا درت شوية الملحة، وقد ما قللتو من الملحة راها مزيانه. ودرت خمارة. هاد العجينة غندير منها الرغيف وغندير منها الخبز ديال الدار. وهنا غادي نشرح لك اختي، الا كنتي بغيتي تبداي شي مشروع ديال انك ديري رغيفات من الدار، ولكن غديريهم غير بال force اولا ال force حرش. هاد الفيديو انا عارفه شحال من واحد غادي ما يعجبوش الحال، شحال من واحد غادي يتقلق. انا غنشارك ملا بغيتو بحال هاد الفيديو غنبقى نشارك معكم، بحكم انني déjà خدمت مع ناس، و déjà انني شفت ناس كيفاش يخدموا. فاش نمشيو نشريو الرغايف اولا الحرشه من الزنقة، راه حنا تنعرفوها باش مخدومة. راه تبارك الله راه المغربيات راه بلا ما نقول لكم راكم حادقات وراكم تتعرفوا كل حاجة. انا هنايا غير باش نشارك معكم الطريقة الا بغيتي اختي تخدمي رغيفات بحال ديال الزنقة ديال الزرع، وهما راه ما تيخدموهمش بالزرع، حيت الخدمة ديال الزرع والله حتى صعيبة. ضروري ما تيديروا ال force وعاد باش ما تيقرصوه بالنخاله اولا بالزرع. اما راه ما كاين لا زرع لا والو. غير باش نجيكم الصراحة، هنايا راني ماشي نعاود لكم، راه درت دلكه ديال بصح، وما كنبغيش ندير القصريه عندي صغيرة، وانا تلقاها راحتي فاش نعجن فوق ال potager. يا اختي عرفتي فاش نخدم فوق ال potager، عرفتي ديك الطاقة السلبية كاملة بوها تنحيدها. يا عرفتي هاد الفيديو والله الا لا عالم. هنا من بعد ما بديت تنعجن خلطت العجينة دلكتها مزيان يا اختي، غير هي راها شوية خليتها قاصحة، حيت كي تتعرفوا ان الزرع دغيا تيترخى، خاصو ضروري تعجنيه شوية قاصح، وما ديريش ليه الماء من الدقة الاولى. دي دائما تنقولها لكم فاش تنبغي نعجن انا الزرع تنبقى نعجن وتنزيد شوية بشوية شوية بشوية. هنا غادي نحيد، هنا راه درت واحد المعلقة ديال الخميره مع الماء. شوفوا تبارك الله شحال خمرات، الله يخمر الله يفيض خميرتنا كاملين يا سيدي يا ربي. صافي درتها هنايا مع ديك العجينة اللي قطعت العجينة، وبقيت تنزيد شوية بشوية ديال وزدت شوية ديال الحمراء، يعني النخاله رقيقه ماشي غليظة، ولكن عرفتي حتى هو ما نعاودش لكم دلكتو ديال بصح. صافي تنبقى نزيد شوية بشوية الماء حتى تنخففها. الخبز ضروري يكون شوية خفيف. هاد الطريقة راني الخبز ديال الخبز حتى هو لا بغيتو تخدموه راه حتى هو بعتو شريت فيه الحمد لله. شو انا الرغايف والكيكه والخبز كليت فيه واحد الطريف ديال الخبز، ولكن دابا القضية غلات وما عنديش الوقت باش بقيت تنخدم هادشي. صافي هنا من بعد ما عجنتها مزيان راه زدت لهاد العجينة اللي حيد ديال الخبز، زدت فيها النخاله وتندير واحد شوية ديال الزيت. صافي وغادي نديرها في ال bol ونخليها تخمر الخمرة الاولى، عاد باش نعاود نقرصها. وغنوريكم الطريقة كيفاش تتجي ديك النخاله اولا الحمراء لاصقه في الخبز كامل. غنوريكم بعض اسرار ديال الحريفيه وديال اللي تيبيعوا الخبز وتيبيعوا الرغايف. صافي هنا غادي ندير العجينة نخليها تخمر الخمرة الاولى، وغادي نرجع نقاد الرغيفات. الرغيفات باش يتخدموا ديال الزنقة تيديروا ال force بوحديتو، عجينه بال force، حيت انت فكري مع راسك كيف يعقل ان الزرع انا تنديرو غير في الدار بشوية ودغيا تيتطلق. راه ما تجي انت راكي تتخدمي فيه وتطيبي au même temps، راه ما تيسالش عليك انك تخليه بحال ال force حتى يرطاب ولا. وعاد هما تبارك الله تيصايبوا بزاف، مع كامل احتراماتي والله يسهل على كل واحد. غير انا شحال من وحده تتقول لي شاركي معايا شي حاجة، انا تنشاركها معاكم. ماشي انا نقول لكم نفضح اسرار ولا، الله يسهل على كل واحد. انا déjà خدمت في هذا الميدان، وصراحة كنت نخلط ال force مع الزرع. ما عمرني درت لل client ديالي تيقول لي بغيت الزرع تنخلط له ال force مع الزرع، حيت باش انا تنرتاح في الخدمة وتنخدم شي خدمة زوينه. سميتو الزرع، الطحين ديال الزرع تيتهرس، الرغيف ديال الزرع راه تيتهرس. صافي، هنا راه خمرات الخميره، وعاودت لك الرغيف، عاودتي دلكتو واحد شوية وزدت له شوية ديال الماء باش حيت جاني شوية قاصح. صافي، هنا غادي نحيد لهداك، نحيد نديغازيها واحد شوية وغادي نقرصها باش يجيكم الخبز محمر ويجي زوين ويطيب لكم كامل محمر في الفران، وتجي ديك النخاله لاصقه فيه. منين تلولبو بحال هكايا، كلكم تتقولوا نلولبو الخبز، ياك؟ تلوليب ديال الخبز، يعني تنكوروه. انا راه غادي نقرصو غير بالحمره. منين نبغيو نقرصوه تنديروه في الماء عاد باش نقرصوه في ديك النخاله، باش يجي هاز النخاله. الخبزة كاملة تجي عامرة بالنخاله من برا، واخا تكوني دايرة غير ال force بوحديتو. ولا بغيتي تخدمي اختي مشروعك، والله الا ديروا غير ال force، هو اللي رخيص ويقدر يخرجك، ولا ال force حرش او ال force رطب. صافي، وهذه هي الطريقة اللي تيديروا تيقرصوا. انا هنا راه خلطت شله شله طحين، ما الاغلبية تيديروا غير ال force بوحديتو. ايوا صافي، هنايا راني غادي نخليه حتى يترخى واحد شوية عاد باش غادي نديرو في الماء وغنقرصو بالنخاله. عرفتي كي جا داك الخبز؟ جا مفشفش. كنت باغا ندير جوج خبيزات. واش نتوما بحالي تتبغيو ديروا شوية تتصدقوا بزاف؟ وتماك غادي نمشي نقطع الكويرات ديال الرغيفات. والرغيف كي قلت لكم راهو حتى هما تيخدموهم غير بال force، وفاش تيجيو يلويوهم اولا تيجيو يطويوهم تيديروا لهم النخاله، وفاش تيبغيو يطيبوهم تيدردروا عليهم شوية ديال النخاله من الفوق باش يبان لك راه هو رغيف ديال الزرع. حيت لا جينا نشوفوا راه صراحة راه مع هاد الغلا راه ما غيخرجش. لنفترض انك انت اختي غتصايبهم في الدار، تقدري تبيعهم حتى ب5 دراهم، 4 دراهم، ولكن هو مسكين اللي جاي يبيعهم شحال يبيعهم؟ غير هو باش تكونوا عارفين ان شنو مخدوم في داك الرغيف. وصافي، هنا انا تندير داك الرغيفات وحده وسط وحده وسط وحده، لدرجة ندير رغيفات كبارين. انا تعجبني حاجة صغيره، ولكن حيت الوقت ما بقاش عندنا. هذه طريقه ديريها اختي وجربيها وردي عليا الخبر. ديري رغيفات كبارين، ديري وحده وسط وحده وقطعيهم وديرهم في، انا تنديرها الثلاجه. عاد ما قلت انا تندير غير الثلاجه، راه ما تنديرش الفريغو. الخبز، الكيكه، اي حاجة تدير في الثلاجه، ما بقيتش نديرها في الفريغو. بكل صراحة مبقيتش ندير الفريغو، انا كاع مبقيتش نستعمل الفريغو في هادشي. تندير الحاجة اللي غادا تتكال سيمانه، تندير رغيفات يديو لي 4 ايام، 5 ايام، سيمانه كاع، تيبقاو زوينين في الثلاجه. هانتوما نصائح زعما ما نعاودش ليكم. هانتوما شفتوا كما هنا درت ديك الكريصه، درتها في الماء وعاد بديت نقرصها. انا راه تيعجبني الخبز رقيق، واخا رققتو جا تبارك الله طالع ومع خمر مزيان. فاش تكوني في الكوزينة دائما تنقولها لكم، استغلوا الوقت، استغلوا الوقت فاش تكونوا في الكوزينه. الكوزينة داخله تجمعيها، دخلي ديري شي حاجة لوليدات، ها كيكة داخله تجمعيها، ديري بسبوسه دغيا تتوجد. داخله الكوزينة تتصبني، غتخدمي la machine اولا تطيبي الغداء اولا، علاش ما تخديتي حتى العشيه؟ فاش توصل العشية تتعكزي، ما تقدريش تنوضي ديري شي حاجه. انا من محبين المثل اللي تيقول فيق بكري بالذهب مشري. عرفتي شي امثلة كانت تقولها لنا الوالدة الله يخلي لها صحتها، واخا كانوا تيمرضوني فاش كنت صغيرة ما كانش تعجبني الحال، ولكن تلقاهم انهم في الكبر راهم تينفعوا. شتي كي تنديرها في الماء، هاد الماء الدور ديالو ان ديك هي البلبوله، يا السميده، يا داكشي اللي عندك اختي بغيتي تقرصي به، تيبقى لاصق، وفي نفس الوقت تيجي الخبزة محمره، ما تحتاجي لا ديري ما في الفران ولا. هذه الطريقة ما نعاودش لكم الطريقه، جربوها وردوا عليا الخبر. هنا راني بديت تنقرص في العجينه. هنا دخلت سخونه، بقيت بالزربه دخلت على ديك القرصه حتى تقطعات. وغادي نشارك معكم واحد المجموعة ديال الطريقات ديال الطيات ديال الرغيف. عرفتي راه تقولوا هذه راه حطات علينا بالرغيف بالرغيف، راه مده ما صايبت الرغيف. راه موالفه تندير السيمانة رغيفات، سيمانه تندير فيها السيمانه. بحال دابا تنكون خدامه الصباح، تن préparer الرغيف على من قبل باش تنديرو، حيت تنوض تنخليه لوليداتي باش يفطروا. السيمانة اللي تنكون انا تنصبح في الدار باش غادي نفطرهم معايا، تنوض تندير الحرشه. وعاد تندير كيكه، تندير des cupcakes، تندير شوف، كل واحد يدير داكشي اللي باستطاعته، اللي قدر الله عليه تيديرو. ماشي زعما غنقول لك نوضي اختي ديري شي حاجه، اللي داكشي اللي باستطاعتك اختي ديريه، داكشي اللي قديتي عليه ديري، غير شي حاجة بسيطة وفرحي بها وليداتك. هكا تتهرسي داك الروتين ديال انك تبقاي تشري من برا، شري من برا. هي تجيبها الوقت، واحد الوقيته تنكونوا خدامين ما عندناش الوقت. من راسي وجبد، راه بعض المرات فاش تنتزيرو تنشري من الزنقه. هاد البواطه ديروا، خذوا هذه حتى هي فكرة وديروها. ديري بواطه حداك، ديري فيها، درت فيها شوية ديال السميده، شوية ديال الفينو، شوية ديال النخاله، كاع داكشي اللي عندك اختي خلطيه وجا خلطيه وحطيتها، قرصي به، حتى هي تقريصه تتجي غزاله. ديريها حتى في الخبز، خلطي مجموعة ديال الحبوب اللي عندك وخدمي بها. شوفي دابا فاش العجينة عرفتي مدلوكه، عرفتي فيها بويقات تتبقبقوا، غارقة في النعم مسكينه ديك العجينه. شوف حتى كنخرج معكم واحد من شوية ديال الضحك، شوية ديال مابقاوش غير كوزينه الكوزينة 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 الكوزينه. هنا راني ذوبت الزبدة وخلطت معها الزيت، بارك عليا من داك هذا بوحديتو هذا بوحديتو. هذه الطريقة العاديه، تنورق تندير زويته وزبيده وتندير داك الخليط ديال التخليطه اللي عندي ديال السميده والطحين والزراع و spécial وكلشي، داكشي كامل اللي عجنت به كله خدي ولا خذوا من ديك التخليطه اللي غتعجنوا بها. زدت عليهم غير الحمراء. هذه زلافه ديال الزيت، هذه زلافه ديال الزبدة. هذه شوفي فاش تكوني تتولي تميتريزي واحد الحاجة صافي، تتولي عارفه وقتاش غادي واش غادي تكمليها ولا ما تكمليهاش، عارفه شنو باش غتخدمي، عارفه كيفاش شنو غيكفاك شنو. صافي خلطي الطحين، خلطي الزيت مع الزبدة وخلطي. راه تبارك الله حنا المغربيات راه لا يعلى علينا في المطبخ بكل صراحة. ها انتم هنا راه درت الاولى، ورق الاولى تنورقها مزيان، وفاش نجي نطيبو ما تنورقوش مزيان باش يبقى مهبر، ما يجيش رقيق، حيت لا بقى لك وجيتي تسخني انت غتبداي تجري هو تيتجر، انت تتجري هو تيتجر. هكا تيبقى زوين وتيبقى فتي وتيبقى رطب. حتى ديك الخميره تتساعدو انه يبقى رطب وما يضرش في المعده، ما تيجيش شارب زيت. عندي الطريقة اللي غادي نوريك. ها انت هنا غادي ندير غير الحمراء، هنا انا درت غير الحمراء بوحديتها. شوفي النخاله، هذه هي الطريقة اختي اللي تيديروا مالين الحرشه، تيعجنوا بال force وتيورقوا بالحمراء على اساس انه راه زرع. هاد الطريقة حتى هي زوينة اللي غنشارك معكم ديال باش تصايبي الرغيف. تديري هذيك ملي و déjà مجربه معكم في الرغيفات الصغارين، حتى تجي زوينة. انا نشارك معك بزاف الطرق اختي باش تصايبي الرغيف، غا نوضي حداكي ونوضي جبدي الطحين ونوضي صايبي لوليدك الرغيف. اولا بغيتو تصايبوهم commande، خدمي على راسك. ها انت طريقه اخرى ساهله ماهله. يلا نزيدك ولا باراك. بزاف الطرق اللي كاينين، بزاف الطرق اللي ساهلين بزاف باش تصايبي اختي الرغيف وتنوضي وتشمري على دراعك وتنوضي طيبي لوليداتك الرغيف. صافي هادشي ما كان. انا دابا غادي نوري لك شوف العجينة كيف معجونه مزيان ومرتاحه، شوف كيف كي منفوخه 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 ودايره البويقات. هذه طريقه سهلة. انا قربت لكم الكاميرا باش تجيكم، باش تبان لكم التسنيه اللي تندير راها. وهاد الطريقة تنديرها حتى في الملاوي، تندير بحال هكايا وتنلوي لوي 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 لوي، تيجي مفروق من الداخل وتيجي غزال. هانتوما هنايا باش يبغيو يطيبوهم تيدردروا عليهم شوية ديال الحمراء comme quoi راه انهم رغايف ديال الزرع، ولكن راه تيجيو بنين بديك الحمراء، تيجيو بنين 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 بنين، حيت تعرفوا الزرع اصلا تيكون بنين. انا راه بديت نطيب. صافي هنايا تنطيبو كبير وتنقطعو كي قلت لكم، تنديروه في بواطه وتنديروه غير في الثلاجة، وكل صباح تنعطي لوليداتي منهم. راه ما تيكملوش، راه صراحة راه الدراري تيعجبهم هادشي ديال الدار، تيعجبهم الرغيفات، تيعجبهم. هنا الخبز راه خمر والفران راه سخنته، غندير الخبز تيخمر. انا كما قلت لك فاش تكوني في الكوزينة يدك هنا ويدك هنا ويدك هنا، وانتيا وغادي تكملي كلشي اختي. واستسمح مالي الحرشه ومالي الملاوي ما تخاصموش معايا، غير بغيت نشارك مع les fans ديالي اختي الطريقة ديال لو اللي بغات تخدم على راسها، تصايب الخبز، تبيع الخبز وبغات تصايب الرغيف ديال الزرع. هانتوما شوفوا كي تيجيو، هذه راها زعما رغيفه ديال الزرع، تتجي سمرة بحال راه بصح راها فيها الزرع، هي راه غير الحمراء. باش تعرفوا ان الرغيفه راها زعما مصايبه مزيان وناجح معاكم، فاش يكون تيطيب تيتنفاخ. ايوا نتمنى نكون فتكم، ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم كي تنقول ديما. ونوضي اختي بركة متبقاي شاده ليا التليفون، نوضي خدمي لوليداتك رغيفاتو وعجني خبيزاتو. عرفتي راه تبارك الله شحال خرج، راه ما نعاودش لكم تبارك الله شحال خرج الخير والبركة. خبيزات كيف جاو هانتوما، تيجي محمر. راه عندي انا غير cuisinière، ما عنديش فران، ولا كان عندي فران تنخدم به خسر ليا حيدته. عرفتي راه جا واحد الخبيز ما شهيتك فيه يا اختي. ايوا لا عجبكم بحال هاد الفيديوهات نشارككم معكم ان شاء الله، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.